هاي يا بنات، معاكم هالة بركات، مصممة ديكور فنادق وحفلات واعياد ميلاد. انتم متعودين مني على الافكار السيمبل والبسيطة لكل المناسبات. دي فكرة تحفة وجميلة، تنفع خلفية بقى الخطوبة، لعيد ميلاد، لديكور رومانسي، لعيد جواز، لكتب كتاب، تنفع لكل المناسبات. خلفية تحفة وبسيطة وسهلة، وهتشوفي هنعملها ازاي مع بعض زي ما بنعمل كل افكارنا مع بعض. تابعي قناتي واعملي اشتراك واعملي لايك للفيديو، ويلا نبتدي ونشوف هنعملها ازاي.